بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في الدرس السابق عن الصحيح والأعم، وتساءلنا في الدرس السابق أن البحث عن الصحيح والأعم متى يكون متجها ومعقولا ومتى لا يكون كذلك. بعبارة أخرى، ذكرنا 3 مبان في الحقيقة الشرعية، فعلى أي مبنى من المباني يكون البحث عن الصحيح والأعم معقولا، وعلى أي المباني في الحقيقة الشرعية يكون البحث عن الصحيح والأعم ليس معقولا. قلنا: أما على المبنى الأول القائل بثبوت الحقيقة الشرعية فلا إشكال ولا شبهة في أن البحث عن الصحيح والأعم يكون معقولا، إذ أنه بناء على الحقيقة الشرعية الشارع وضع الألفاظ للمعاني، فنسأل: وضعها لخصوص الصحيح أو وضعها للأعم من الصحيح والفاسد؟ أما بناء على المبنى الثاني في الحقيقة الشرعية النافي لثبوت الحقيقة الشرعية والمثبت للحقيقة المتشرعية، يعني أنكر الحقيقة الشرعية وأثبت الحقيقة المتشرعية، فهنا هل يمكن البحث عن الصحيح والأعم أو لا يمكن؟ قلنا: محل إشكال، ولكن الشيخ الأنصاري قدس سره حاول أن يصور النزاع في الصحيح والأعم حتى بناء على المبنى الثاني، وبين المجاز الأصلي والفرعي وإلى آخره، وشرحنا ذلك في الدرس السابق، وبينا أن محاولة الشيخ الأنصاري قدس سره لتصوير النزاع صحيحة أم غير صحيحة؟ غير صحيحة وغير موفقة. ووصل بنا الكلام إلى المبنى الثالث. ما هو المبنى الثالث؟ المبنى الثالث هو ما نسب إلى أبي بكر محمد ابن الطيب المالكي الأشعري البصري البغدادي الباقلاني. نسب إلى جماعة منهم الباقلاني. وفي تفسير مذهب الباقلاني في الحقيقة الشرعية ذكر تفسيران في تفسير كلام الباقلاني. التفسير الأول ما قاله الفيروز آبادي، حيث قال: إن مقصوده، يعني الباقلاني، هو إن هذه الألفاظ، ألفاظ العبادات كالصلاة والصوم والحج والزكاة، ليست ألفاظا مخترعة ولا مستحدثة، لا من قبل الشريعة الإسلامية ولا من قبل الشرائع السابقة
أبدا هي ليست ألفاظ مخترعة ومستحدثة من قبل الشرائع، وإنما هي حقائق لغوية قديمة لا علاقة لها بالشرائع. فالصلاة معناها الدعاء، والحج معناه القصد، والزكاة معناها النمو، وهكذا. والشارع حينما يستعمل هذه الألفاظ فهو قاصد ومستعمل لهذه الألفاظ في معانيها اللغوية السابقة. غاية الأمر الشارع أضاف إليها شروطا وأجزاء. يعني الصلاة معناها اللغوي هو الدعاء، الشارع استعمل الصلاة في المعنى اللغوي، لكن أضاف إليها مجموعة من الأجزاء والشرائط، فتبقى الكلمة على معناها السابق. أما الأجزاء والشرائط التي أضافها الشارع فتفهم من القرينة المضبوطة المخصوصة التي يذكرها الشارع، وإلا بدون القرينة ماذا نفهم؟ المعنى اللغوي فقط. أما مع القرينة ماذا نفهم؟ مو المعنى الشرعي، لا، نفهم المعنى اللغوي إضافة إلى القيود والأجزاء والشرائط على طريقة تعدد الدال والمدلول. هذا التفسير الأول لكلام الباقلاني. التفسير الثاني ما ذكره جماعة، حيث قالوا إن مراد الباقلاني هو إن هذه الألفاظ أو معاني العبادات هي أمور مستحدثة ومخترعة من قبل الشريعة المقدسة، ولكن الشارع حينما جاء بألفاظها في الآيات والروايات لم يقصد منها المعاني الشرعية، وإنما قصد من هذه الألفاظ المعاني اللغوية، ثم أضاف إليها جملة من القرائن الدالة على المعاني الشرعية التي أضافها الشارع من الأجزاء والشرائط وغير ذلك، سواء كانت القرينة التي أقامها الشارع تفصيلية، أي أنه عليه السلام قال صل واركع واسجد واقرأ السورة وتشهد وسلم، وذكر الأجزاء تفصيلا، أو لا ذكرها مجملا
بأن قال صلوا كما رأيتموني أصلي، فلم يذكر الأجزاء الشرعية تفصيلا، وإنما ذكرها على نحو العموم والإجمال في كلتا الحالتين. يعني يا حالتين، سواء كانت القرينة تفصيلية أم كانت القرينة مجملة، فالشارع قصد المعاني اللغوية وأقام القرينة على المعاني الشرعية على طريقة تعدد الدال والمدلول. هذا التفسير الثاني لعبارة الباقلاني. وعليه نقول بناء على هذا التفسير، وهو أن الشارع قصد المعاني اللغوية ولم يقصد المعاني الشرعية، لا معنى للدخول في بحث الصحيح والأعم. إذا آمنا بما آمن به الباقلاني فلا معنى أن نبحث عن الصحيح والأعم، إذ إنه على مبنى الباقلاني هذه الألفاظ لم تستعمل في المعنى الشرعي، حتى نسأل وضعت واستعملت في الصحيح أم وضعت واستعملت في الأعم. أصلا هو يقول استعملت في معانيها اللغوية، فلا معنى أن نقول أن المعنى اللغوي هل هو موضوع للصحيح أو موضوع للأعم. الصحة والأعم في المعاني الشرعية وليس في المعاني اللغوية. ولذلك قال الشيخ الأنصاري في مطارح الأنظار: لا معنى للبحث عن الصحيح والأعم بناء على ما قاله الباقلاني. فكما أنه لا معنى للدخول في البحث على المبنى الثاني كما قلنا نحن، كذلك لا معنى للدخول في البحث عن الصحيح والأعم على المبنى الثالث وهو مبنى الباقلاني. وهذا ما ذهب إليه الشيخ الأنصاري في مطارح الأنظار. ولكن الآخوند الخراساني قدس سره يقول: حتى بناء على ما قاله الباقلاني يمكن أن نصور النزاع في الصحيح والأعم، وذلك بلحاظ القرينة لا بلحاظ ذي القرينة. لفظ الصلاة الذي هو ذو القرينة الباقلاني قال استعمل في المعنى اللغوي ولا معنى للبحث عن الصحيح والأعم، لكن بلحاظ القرينة التي دلت على ماذا؟ القرينة قلنا نحتاج علما للدلالة على الأجزاء والشرائط الشرعية، للدلالة على الأجزاء والشرائط التي أدخلها الشارع. فهذه القرينة تارة نقول القرينة تدل على جميع الأجزاء والشرائط، أي توفر المجموع من الأجزاء والشرائط دون أن يختل أي قيد أو جزء أو شرط. إن كان هذا المراد من القرينة هذا يناسب القول الصحيح أو الأعمي؟ هذا يناسب القول بالصحيح،
لأنه إذا كل الأجزاء والشرائط تامة هذا معناه أن العبادة صحيحة. إذا كان المراد بالقرينة على الأجزاء والشرائط هو تمام الأجزاء والشرائط على نحو المجموع ولا يتخلف منها واحد، هذا معناه القول بالصحيح. أما إذا كان المفهوم من القرينة هو الشروط والأجزاء في الجملة، يعني شنو في الجملة؟ يعني ليس شرطا أن تتوفر جميع الشروط والقيود والمقدمات، لا، في الجملة، هذا معناه القول بالأعان، لأن توفر الأجزاء والشرائط في الجملة يتناسب مع الصحيح إذا كانت جميعها متوفرة، ويتناسب مع الفساد إذا كان بعضها متوفرا والبعض الآخر ليس متوفرا. إذا نحن ننظر علما إلى القرينة وليس إلى ذي القرينة. بالنسبة إلى ذي القرينة لا معنى للصحيح والأعم، لكننا ننظر إلى القرينة، فإن كان المقصود من القرينة هو جميع الأجزاء والشرائط فهذا معناه القول بالصحيح، وإن كان المراد منها في الجملة ولو بعض الأجزاء والشرائط فهذا معناه القول بالأعان. إذن يمكن تصوير القول بالصحيح والقول بالأعان حتى على ما ذهب إليه الباقلاني. قال: وقد انقدح بما ذكرنا. بما ذكرنا أين؟ على المبنى الثاني. في المبنى الثاني إنكار الحقيقة الشرعية وإثبات المتشرعية. قلنا هل يمكن تصوير النزاع في الصحيح والأعان أو لا يمكن؟ الشيخ الأنصاري قال نعم يمكن. نحن رددنا على الشيخ الأنصاري، يقول نفس الكلام هنا يقع في تصوير النزاع على ما نسب إلى الباقلاني، حيث ذهب هنا الشيخ الأنصاري طبعا بعكس المبنى السابق، ذهب الشيخ الأنصاري هنا إلى عدم إمكان تصوير النزاع في الصحيح والأعان. في المبنى الثاني الشيخ الأنصاري ماذا قال؟ يمكن تصوير النزاع. الآخون قال لا يمكن. على المبنى الثالث المسألة بالعكس، الشيخ الأنصاري يقول لا يمكن تصوير النزاع، لكن الآخون بخراسان يقول يمكن تصوير النزاع. كيف نصور النزاع؟ قلنا نصوره بلحاظ القرينة، بلحاظ القرينة، وذلك بأن يكون النزاع في الصحيح والأعان في أن قضية القرينة المضبوطة، قضية قلنا بمعنى مقتضى، في أن مقتضى القرينة المضبوطة في كلام الشارع التي لا يتعدى عنها، هذه القرينة لا نتركها إلا بقرينة أخرى أقوى منها، التي لا يتعدى عنها إلا بالأخرى الدالة، هاي الدالة صفة علم القرينة المضبوطة، الدالة على أجزاء المأمور به، يعني أجزاء الواجب، وشرائطه، يعني الدالة على أجزائه وشرائطه. ما هو مقتضاها؟ هذه القرينة على أي شيء تدل؟ هل هي تمام الأجزاء والشرائط؟ يعني شنو تمام الأجزاء والشرائط؟ يعني على نحو المجموع لا ينقص منها شيء، فهذا يتناسب مع القول بالصحيح. أو المراد لا، هما يعني شنو هما؟ الأجزاء والشرائط في الجملة،
يعني شنو في الجملة؟ يعني على نحو الموجب الجزئية، مو على نحو الموجب الكلية. يعني حتى لو بعضها مو جميعا. هذا يتناسب ويا هذا يتناسب مع القول بالأعان. إذا صورنا النزاع في الصحيح والأعان حتى على ما ذهب إليه الباقلاني، فلا تغفل، لعله إشارة إلى أن هذا التصوير ليس صحيحا، وذلك لأن كلامنا في الصحيح والأعان في نفس ألفاظ العبادات، الصلاة والصوم والحج، وليس في القرائن التي يقيمها الشارع. الحل الذي ذكرناه قبل قليل والتصوير الذي صورناه راجع علم القرينة، بينما محل كلامنا في ذي القرينة وليس في القرينة. محل كلامنا أن لفظ الصلاة موضوع للصحيح والأعان، لا أن القرينة موضوع للصحيح أو لا. هذا خروج عن محل كلامنا. إذا حتى التصوير الذي ذكره الآخر الخراساني صحيح أو ليس صحيحا؟ ليس صحيحا، إذ أن كلامنا في ذي القرينة وليس في القرينة. ما لنا علاقة أصلا بالقرينة موضوع للصحيح أو لا. كلامنا وين؟ في أن لفظ الصلاة موضوع للصحيح أو الأعان، بينما ما قاله الآخرون يرجع إلى القرينة. القرينة تدل على تمام الأجزاء أو الأجزاء في الجملة، وهذا ليس هو محل كلامنا، ليس هو محل النزاع أصلا. فهذا التصوير ليس صحيحا، والنتيجة أنه على المبنى الثالث لا يمكن تصوير النزاع في الصحيح والأعان. هذا تمام الكلام عن المقدمة الأولى، حيث قلنا أن الشيخ الآخون يتعرض إلى 5 مقدمات. المقدمة الأولى تمت وانتهت. المقدمة الثانية: ما هو المراد من الصحة والفساد هنا؟ حينما نقول موضوع للصحيح، الصحيح يقابله الفاسد، فما هو المراد من الصحة والفساد هنا؟ الجواب: تطلق كلمة الصحة والفساد ويراد منهما عدة معان بحسب اختلاف العلوم الباحثة عنها. فمثلا في علم الكلام الصحة عند المتكلم هي المطابقة للشارع والواقع، والفساد خلاف ذلك، يعني عدم المطابقة للشارع والواقع. هذا وين؟ في علم الكلام. وهكذا مثلا في علم الفقه. ففي علم الفقه توجد لدينا عبادات وتوجد لدينا معاملات. أما العبادات فكونها صحيحة فقهيا بمعنى عدم لزوم الإعادة والقضاء. أما الفساد في العبادات فمعناه لزوم الإعادة أو القضاء. هذا معنى الصحة والفساد وين؟ في العبادات. أما المعاملات فالصحة فيها ترتب الأثر المقصود على المعاملة كالملكية والزوجية وغير ذلك.
والفساد معناه عدم ترتب الأثر، يعني عدم النقل والانتقال وعدم الزوجية وغير ذلك. هذا وين في الفقه. أما في محل كلامنا فقد نطرح هذا السؤال: هل لفظ الصحة موضوع لمعان متعددة بحيث يكون مشتركا لفظيا، يعني لفظ واحد يدل على معنى للصحة عند المتكلم، وعلى معنى للصحة في العبادات، ومعنى للصحة في المعاملات، ومعنى للصحة في الأصول؟ هل هو على نحو الاشتراك اللفظي أو لا؟ الجواب: يقول الآخوند الخراساني قدس سره: كلا، كلمة الصحة لم توضع لمعان عديدة، وإنما هي موضوعة لمعنى واحد ليس إلا، وهذا المعنى هو التمامية، تمامية الفعل في الأجزاء والشرائع. فالتمامية هي معناها الصحة. نعم، باعتبار إن كل علم من العلوم له هدف وغرض، فقد يتغير التعبير عن الصحة والفساد ومعناها بما يتناسب مع الغرض من ذلك العلم. فغرض الفقيه مثلا في علم الفقه، غرض الفقيه ما هو؟ هو بيان أن هذا الفعل الاختياري الذي صدر من المكلف تجب إعادته أو قضاؤه، أو لا تجب لا إعادته ولا قضاؤه. هذا هو الهدف من بحث الفقيه في العبادات. ولذلك إذا سئل عن الصحيح فماذا يعرف الصحة؟ هو ما لا تجب إعادته ولا قضاؤه. فهو يعرف الصحة بعدم الإعادة وعدم القضاء، لأن غرضه ذلك، غرضه من البحث هو بيان وجوب الإعادة أو عدم وجوب الإعادة. أما المعنى فليس هو وجوب الإعادة وعدم الإعادة، لا، المعنى هو التمامية وعدم التمامية. بعبارة أخرى، الفقيه ذكر اللازم وأراد الملزوم. الملزوم هو معنى الصحة الذي طرحناه وهو التمامية. زين، التمامية ماذا يلزمها؟ عدم الإعادة وعدم وجوب القضاء. فما ذكره الفقيه من تعريف للصحة هو تعريف باللازم وليس تعريفا بالملزوم. وهكذا في علم الكلام، أو قبل علم الكلام في الفقه أيضا، في المعاملات، في المعاملات وهو ترتب الأثر وعدم ترتب الأثر، أيضا هو تعريف علم، تعريف للصحة باللازم. أما الملزوم فهو التمامية، يعني إذا كان العقد تاما ترتب عليه الأثر المقصود منه. فليس مقصودهم أن معنى الصحة هو ترتب الأثر، لا، معنى الصحة هو التمامية. أما ترتب الأثر فهو اللازم لهذه التمامية. وهكذا في علم الكلام،
حيث إن غرض المتكلم البحث عن المبدأ والمعاد وما بينهما، وما يقرب الإنسان من المبدأ وما يبعده عن المبدأ. لذلك يقول الصحيح ما طابق مراد الشارع لأنه يقربك من المبدأ، والباطل ما بعدك عن المبدأ. زين، ما قربك من المبدأ وما بعدك من المبدأ، هذا تعريف باللازم. ليش تعريف باللازم؟ لأن العمل لو كان صحيحا وتام الأجزاء، لو كان تاما فهو يقربك من المبدأ، لو كان ناقصا لا يقربك من المبدأ. والنتيجة الصحة ليس لها إلا معنى واحد وهو التمامية. أما ما ذكر من وجوب الإعادة وعدم وجوب الإعادة، ومن مطابقة الشارع وعدم مطابقة الشارع، كل هذه أمور لازمة للمعنى وهو التمامية. إذا لا يوجد لدينا إلا معنى واحد في علم الكلام وفي الفقه وفي الأصول، وهذا المعنى الواحد هو التمامية. نعم، يترتب عليه الأثر في الفقه هو عدم وجوب القضاء أو عدم الإعادة، وفي المعاملات يترتب عليه الأثر الخارجي، وفي الكلام المطابقة للشارع، لكن المعنى واحد وهو التمامية. أما ما ذكر من اختلاف في الفقه والكلام، قلنا اختلاف في اللوازم بمعنى اختلاف في المصادر، اختلاف في المصادر ولوازمها من علم إلى علم آخر، وإلا فالمعنى والماهية واحدة. وأفضل شاهد على ذلك هو مثلا لفظ الصلاة، لفظ الصلاة التي تدل على معنى واحد، ولكنها تختلف باختلاف المصادر. يعني في الشريعة توجد لدينا صلاة للمسافر وصلاة للحاضر، وصلاة للقادر وصلاة للعاجز، وصلاة بالحركات وصلاة بالإيماء. هل هذا يعني أن معنى الصلاة متعدد؟ الجواب كلا، الصلاة معناها واحد. أما هذه الاختلافات فهي اختلافات في المصداق، والاختلاف في المصداق لا يؤدي إلى الاختلاف في أصل الماهية والمعنى. هنا كذلك الصحة معناها واحد وهو التمامية. وأما ما ذكر في علم الكلام وفي علم الفقه وفي علم الأصول فهو تطبيقات ومصادر لهذا المعنى الواحد وهو التمامية. هذا ما يقوله الأخون الخراساني. قال لا يجوز القضاء والإعادة، هذا لا يعني أنه يرى صحة بمعنى التمامية في الأجزاء والشرائع، والدليل على ذلك لو أن المكلف أقل في بعض الأجزاء كأن نسي السورة أو أحد الأجزاء اللي ما تجب يعني إعادة الصلاة العفو أو الصلاة، وكذلك لو أقل في بعض الشرائع كالطهارة مثلا لا عن علم، فلا يقضي في حالات العذر، في حالات العذر لا يقضي ولا يعيد. نعم. لماذا؟ لأن وظيفته هذا المركب الذي أتى به. يعني المركب إذا كان من 10 أجزاء، إذا كان من 10 أجزاء وأنت تعمدا جئت ب9 أجزاء وتجب عليك الإعادة أو القضاء. أما لو جئت ب9 أجزاء نسيانا فقد يقال إن وظيفة الناس هي المركب من 9 أجزاء، ولذلك هو بلحاظ ما أتى به تحققت التمامية أو لم تتحقق؟ تحققت التمامية، ولذلك لا تجب عليه الإعادة ولا القضاء. فالتمامية أيضا محفوظة بهذا المعنى أن الناسي أو العاجز وظيفته ما تبقى. يعني من عجز عن القراءة وصلى بدون قراءة
هذا يعني أن وظيفته هي الصلاة من البداية بدون قراءة، وهو قد أتى بتمام ما في ذمته، ولذلك لا يجب عليه القضاء ولا الإعادة قاعدة. ومنها المقدمات، يعني ومن المقدمات المقدمة الثانية معنى الصحة والفساد، أن الظاهر أن الصحتين عند الكل، يعني شنو مراد من الكل؟ يعني في كل العلوم، مو في علم الأصول، في علم الكلام وفي علم الفقه وعند الأصوليين، عند الكل هي بمعنى واحد. ما هو هذا المعنى الواحد؟ وهو التمامية. زين، فإذا كان بمعنى التمامية لماذا فسروها بتفسيرات أخرى؟ الجواب: وتفسيرها، هذا مبتدأ سيأتي الخبر ماذا، وتفسيرها تفسير الصحة بإسقاط القضاء والإعادة كما في علم الفقه كما عن الفقهاء، أو تفسيرها بموافقة الشريعة. طبعا تفسيرها يعني تفسير الصحة، وتفسير الصحة بإسقاط القضاء كما عن الفقهاء، أو تفسير الصحة بموافقة الشريعة والواقع كما عن المتكلمين، أو غير ذلك من تفسيرات، إنما هو هذا الخبر. وتفسيرها بهذه التفسيرات إنما هو بالمهم من لوازمها، لوازم التمامية. لوازم التمامية يعني في العبادات ما هو اللازم للتمامية؟ هو عدم وجوب القضاء والإعادة، ففسرت باللازم. في علم الكلام هكذا كما بيناه تفصيلا، فهذا تفسير باللازم، وإلا المعنى الملزوم هو واحد وهو التمامية. يقول: إنما هو بالمهم من لوازمها لوضوح اختلافه. اختلاف من المهم من اللوازم، وهو قال فسروها بالمهم من لوازمها. هو المهم من لوازمها يختلف في الفقه عنه في علم الكلام، لوضوح اختلاف المهم من اللوازم بحسب اختلاف الأنظار والعلوم، فنظر الفقيه شيء ونظر المتكلم شيء، لكن هذا الاختلاف لا يعني تعدد المعنى، بل تعدد اللوازم، أما المعنى فواحد. وهذا لا يوجب تعدد المعنى، إذ أن تعدد اللازم لا يعني تعدد الملزوم. قد تكون اللوازم متعددة لكن الملزوم واحد، كما في النار مثلا. النار من لوازمها الإضاءة، من لوازمها الحرارة، من لوازمها الإحراق، وهكذا، لكن النار واحدة. كشاهد على ذلك تنظير وتمثيل، يقول: كما لا يوجبه هذا تعدد المعنى، كما لا يوجبه، أي يعني لا يوجب تعدد المعنى اختلافها. هذا الفاعل ما يوجب، لا يوجبه يعني تعدد المعنى اختلافها. اختلاف مثلا الصلاة في موارد عديدة، اختلافها بحسب الحالات، من السفر والحضر والاختيار والاضطرار إلى غير ذلك. فهذا الاختلاف بحسب الحالات يوجب تعدد المعنى أو لا يوجب تعدد المعنى؟ لا يوجب تعدد المعنى، كما لا يخفى. لذلك في محل كلامنا تعدد اللوازم أيضا لا يوجب تعدد المعنى، بل المعنى واحد، وهو أن الصحة بمعنى التمامية، ومنه ينقضي. يقول: الصحة والفساد أمران نسبيان، أي لا يوجد لدينا عمل صحيح مطلقا.
ولا يوجد لدينا عمل فاسد مطلقا، بل المسألة نسبية. أي يعني شنو نسبية؟ أي يمكن أن يكون العمل الواحد صحيحا بالنسبة إلى شخص وفاسدا بالنسبة إلى شخص آخر. فصلاة الظهر ركعتين، إذا صلى الظهر ركعتين، هذه الصلاة صحيحة أم باطل؟ نقول لا صحيحة على الإطلاق ولا باطل على الإطلاق، بل هي صحيحة بالنسبة إلى المسافر وباطلة بالنسبة إلى غير المسافر، وهكذا. فالصحة والبطلان أمران إضافيان نسبيان، يعني يختلفان بالإضافة إلى فرد أو إلى فرد آخر. بالإضافة إلى زيد قد يكون العمل صحيحا، لكن بالإضافة إلى عمرو يكون العمل باطلا. قال ومنه ينقدح، يعني من تفسيرنا للصحة والفساد ينقدح أن الصحة والفساد أمران إضافيان. يعني شنو إضافيان؟ يعني يختلفان بالإضافة إلى فرد أو فرد آخر، يعني نسبيان. فيختلف شيء واحد صحة وفسادا بحسب الحالات، فيكون تاما وصحيحا بحسب حاله. كالصلاة ركعتين فإنها تامة وصحيحة للمسافر، وفاسدا بالنسبة لمن؟ إلى غير المسافر، وفاسدا بحسب حالة أخرى. فتدبر جيدا. يعني المطلب يقول يحتاج إلى تدبر وإمعان حتى لا تتصور أن هذه المعاني متعددة، لا، المعنى واحد والتطبيقات مختلفة ونسبية. المقدمة الثالثة تأتي إن شاء الله، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه.